إذا بغيت تغير زاويتك في التفكير راك في المكان الصح. كتاب اليوم بعنوان كما يفكر الإنسان يكون، للمؤلف جيمس آلن. في الفيديو اللي فات هدرنا على كيفاش تقدر تفهم روحك من طريقة تفكيرك كل يوم. طبعا اللي ما شافش الفيديو يروح يشوفه باش يفهم الفكرة، وهذا بالضبط هو الموضوع اللي يهضر عليه هذا الكتاب. الفكرة اللي عجبتني فيه هي باللي الأفكار اللي نكررها كل يوم ما تبقاش غير أفكار، مع الوقت تولي هي النظرة اللي نشوفوا بيها رواحنا وحياتنا. على هادي كي تبدل طريقة تفكيرك راح تبدأ تبدل نظرتك لروحك وللدنيا كاملة. إذا كنت حاب تفهم كيفاش أفكارك تقدر تأثر على حياتك ننصحك تقرأ هذا الكتاب. قولوا لي في التعليقات شكون فيكم قرأ كتاب كما يفكر الإنسان يكون، وإذا عندكم كتاب تنصحونا به اكتبوه في التعليقات.